تخيلي معايا في ذكر لو قلتيه يحقق لك المعجزات. عايزة عمرة هتروحي عمرة، عايزة تتجوزي هتتجوزي، عايزة تسافري هتسافري، عندك طلب من ربنا وحاسة ان هو معجزة هيحققه لك. بس قولي الذكر ده بثقة ويقين وان شاء الله بأمر الله تعالى هيحقق لك المعجزات اللي هي من وجهة نظرك ان هي مستحيلة. رب المعجزات موجود بس مستنيكي تقولي الذكر ده. تخيلي معايا كده بقى لو قلتي الصلاة الإبراهيمية بنية إن أنتِ تروحي عُمرة، ربنا هيبعت لِك العُمرة، والله العظيم وفي أسرع وقت ممكن. تخيّلي بقى لو قُلتِ الصلاة الإبراهيمية عشان تتجوّزي، هتتجوّزي، لو التزمتِ بيها بنية إن أنتِ تخلّفي، هتخلّفي، بنية أي شيء بتتمنّيه بتطلبيه من ربنا بيحققه ليكِ. الصلاة الإبراهيمية حققت معجزات لناس كتير جدًا. في أخت لينا بتقول كان نفسها تروح عُمرة، كل الناس راحت من قرايبها إلا هي، بتوفّر لفلوس وكل حاجة موجودة، لكن كل ما تيجي تروح تيجي حاجة وتعطّلها، مرض، تعب، سفر، رفض، مش عارفة إيه، نقص إجراءات، المهم كانت أبدًا ما هي متوفّقة، لحد في يوم من الأيام ما سمعت عن الصلاة الإبراهيمية والتزمت بيها بثقة ويقين ونيتها خالصة لله إن هي تروح عُمرة، وبالفعل وفي أسرع وقت ممكن جالها خبر إن أنتِ اتقبلتِ وهتروحي عُمرة. كمان في أخ لينا بيقول إن هو كان نِفْسه ياخد إعفا من الجيش عشان عنده أحلام كتير جدًا عايز يحققها، لكن ما كانش ينفع يحقق أحلامه دي غير لمّا ياخد شهادة الجيش، وبالفعل التزم بالصلاة الإبراهيمية وجاله أحلى خبر بالنسبة ليه إن هو خد إعفا من الجيش، وبدأ يحقق أحلامه والتزم برضه بالصلاة الإبراهيمية، وكل طلب يطلبه من رب العالمين يلتزم بالصلاة الإبراهيمية، يبات الليل وهو بيصلّي الصلاة الإبراهيمية لحد طلوع الفجر. طبعًا أنت لمّا تخلص لرب العالمين في الشيء اللي بتطلبه بيتحقق. حتى أنا كان عندي مشكلة شخصية وكنت متأكدة إن الطلب بتاعي هيترفض علشان خاطر إن أنا غلطت غلطة لدرجة إن أنا كتبت اسم والدي مرتين، متخيلين اسمي واسم والدي مرتين واسم جدي، وده طبعًا شيء مرفوض إنه كان لازم يتكتب اسمي واسم والدي واسم جدي، لكن كانت الغلطة دي كانت هتحتاج إن أنا أعيد القرار بتاعي من أول وجديد وأقعد 3، 4 شهور تانيين عقبال ما أتقبل. وفضلت أقول الصلاة الإبراهيمية طول الطريق وأنا رايحة، لحد ما وصلت المكان ده وسمعت أحلى خبر في حياتي إن الأمور كلها تمام واتقبلت بفضل رب العالمين. الصلاة الإبراهيمية حققت معجزات كتير جدًا في الزواج والخلفة وحاجات يعني مش ممكن تتخيليها، كأنه والله العظيم كأنِك بنفسِك بتروحي تشرفي على الشيء بتاعِك وبيتحقق لِك. التزمي بالصلاة الإبراهيمية ما لهاش أي وقت، بس أحلى الأوقات في الليل بعد قيام الليل، وأحلى الأوقات بعد صلاة الفجر، وأحلى الأوقات ما بين الصلاة والإقامة بعد الصلاة مباشرةً، وإن شاء الله ربنا يتقبل مني ومنكم صالح الأعمال، وما تنسوش أن دل على الخير